سريع سريع. معك معك الاسعاف، يلا يلا بس حدد لي النقطة، انا جاهز، حدد لي النقطة. شباب يعرفوا النقطة اللي فتنا منها، عندنا النقطة اللي فات منها ابو الوفا وابو اسلام. يا شباب. اسعاف على السور يا ابن الحلال. ابو صالح سيد دبر سيارة، اذا ما بسيارة اسعاف جيب لي اياها على السور. جايتك سيارة اسعاف، خلص جايتك سيارة اسعاف، بس حددوا لنا النقطة. يلا. جيب خمسة، تعال عندي على جيب خمسة. راس الدبابة، في عندنا احمد لعيب انصاب في راسه على السريع، بعت له واحد. اذا اجت سيارة الاسعاف ابو يزن على جيب خمسة مقابل ما اجاكم.